البنات اليوم جيت عند خوله باش ندير الحصة الثالثة ديال microneedling والحصه الثانية ديال ال gold، تقنية التبييض، تبييض الوجه. كما قلت لكم اي خطوة درتها مع خوله غادي نقولها لكم باش تشوفوا النتيجة. ديما تنقول لكم ماشي اشهار، هاد السيدة عزيزه ليا بزاف حيت خدمتها متقونه وكتعجبني وكتخدم من نيتها. انا شكرا حيت كتحطي لي tag، لانه في هذا الوقت هذا بنادم يجي يحط هكاك راه ما كاينش. ساهل زين وخدمتها زوينة وكتكون النتيجة زوينة بزاف، و les produits باش كتخدم top. ايوا بقاو معانا. بقاش فيك الزرق. ايوا دابا حنا سالينا، ما سكتيش. بقاش الزرق. سكتي. دابا حنايا سالينا، درنا الحصة الثانية ديال ال gold والحصه الثالثة ديال microneedling. microneedling كنت غاتلي. شفتوا النتيجة؟ عجبك؟ والله شتي انا كنقول كنبغي داكشي خفاف دربان. شنو ابتسامكم ما كانش كيعجبها الحال كاع ما تجي عندي. والله كتعجبني النتيجة دغيا كتبان. شتي كترخيت. انا بزاف والله الا ترخيت. شكرا خوله وشكرا خوله. بصحتك الحب، بصحتك. البنات كانت عندي واحد الملاحظة هكا قريبه لينا، كانت عندي واحد الملاحظة عند خوله، هاد العين صافية وهاد العين باقا زرقاء شوية. قالت لي زرقاء شوية شوية، عرفت. المهم قالت لي راه خيوط ال mono باقي ما دابوش، يعني من هنا شهر تكون مزيانه، شهر قال من شهر شهر غادي تكون مزيانه. المهم النتيجة top، تبارك الله عليها صراحة خدمتها top، عجبني. شو نخدم لك دابا عييت. ايوا كيسكتوش. مساء النور، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على القناة. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. شكرا لكم على متابعة الفيديو. مع فيديو جاي ان شاء الله. كنتمنى تكونوا مزيان وكنتمنى تخليو لنا like واشتراك في القناة. ومع فيديو جاي، مع السلامة ونخليكم على خير.